الواد تحديد تحديد يعني انت عاجبك الهيكل ده كله الهيكل ده كله لما طلعت يا لهوي يا لهوي على ايه؟ اسمع اخوه العاب كله يركز مع الطوبه يلاقيه باصص للفنان هو ده بتاع الكلمه دي بفهم ايه ده جايه ايه جايه هي جايه عشان لما خلاص انا جبناها اسمع يا ابن الكلب تعيش في الدنيا ديت يا صاحبي كل واحد يخلي الكرسي بتاعه قول يا نجم مصر قول الله شفت كله واللي ماشي مع الزمان واللي ماشي فرحان وماشي غلبان خليك اشهر عازف بيانو في مصر الكابتن ده كده ينفع واللي ماشي من دون انسان ايه ده بقى خش عشان مش هكمل بقى يلا اسكت يا احمد سعيد فيك يا دنيا دي بنات يلا انت عندك ايه السقفه جايه ايه